وحبس حبس دقيقة قبل ما ندير لكم فيديو تاع dad jokes، كنت على بالي بلي نتوما دخلتوا باش تفرجوا dad jokes. تعرفوا بلي هاد الفيديو راها sponsorisée من عند نخير. ونخير هذا c'est quoi؟ c'est un site كريوه خوتنا من Alger. وهذا ال site شا هو le but تاعه؟ باش انت تخير، par exemple راك باغي تشري تليفون ولا راك باغي تشري l'auto ولا راك باغي تشري اي حاجة من الصوالح اللي عندهم في ال site، وراها بحرت لك. c'est-à-dire عندك budget، سومه في يدك، وراك باغي تشري mais ماكش عارف تشري la marque ولا شافيها ولا. نخير يعاونك. par exemple كيما هنا غادي ندخلوا في التليفونات، راكم تشوفوا يعطيك من السومه التالية حتى الكبيرة كاع، ويعطيك la fiche technique تاع التليفون كاع الصوالح اللي فيه، c'est-à-dire شحال فيه batterie، شحال mémoire، وعلى حسب دراهم اللي راك باغي. انت زعما راك باغي تكومباري بين تليفون، ما تعرفش هذا est-ce que هذا خير من هذا ولا هذا خير من هذا. دابا هذا ال site مخير يدير لك la comparaison بين هذا التليفون وهذا التليفون باش تشوف. وكيما هنا تاني تشوفوا غادي ندخلوا في الجهة تاع الواطه، تلاقوا les marques تاع الواطا، وتلاقوا الا بغيت انت essence ولا ديزل، وتشوف كاع الصوالح اللي فيها، شحال من chevaux، شحال تجري، وشحال السومه تاعك. bien sûr en général site نخير الا باغي تشري اي حاجة وراها بحرت لك، راه كاين site هنا نخير يعاونك باش تخير. اما لا vas-y وخير. ال site راه تحت في description، دخلوا وضربوا طلع على ال site. الا كاش صاحبك بغى يشري حاجة وبحرت له، وصية قول له راه كاين site يعاونك، ولا يعطينا حنا الدراهم ندبروا ريسانو. هذه ثاني مليح. ما تخموش كاع. هيا روح خير وش. هيا بطينا عليكم، نخلوكم مع فيديو تاع dad jokes. يا بروح اشكلها ما تعرفوني غير روحوا تفرجوا. سلام عليكم. السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ راه معكم قاده وميلود، غادي يقدموا لكم قصيدة من عند نيشان. عطيني نقول السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ باش تفهموا ال concept تاعنا تاع اليوم، غادي تقابلوا زوج، واحد يسي يضحك خوه، donc اللي يضحك عنده un point. راكم فاهمين هذوك الصوالح تاع les points. bon غادي نبدو دروك، وبغيت نقول لكم باللي حنا غير بريزونتينا، ماشي حنا اللي غادي نبدو الاولى. تما غادي يبدا فؤاد من l'équipe تاع ميلود، و l'équipe تاعي غادي يبدا فيها ان شاء الله مهدي. انا خاطيني، انا راني رايح، انا خاطيني. شوف انا غنجيبها لك من التالي. قال لك خطره خطره في زوج قارة شنو نتفكر. شوف شفت دبانه قال على الدرسه ولا jamais؟ انا تاني. قال لك خطره واحد كان يجري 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 يجري، خرج من الحكاية. مدال ميلود سلكني. كي راك ça va؟ ça va شوية لاباس. بدنا نحكي لك حكاية بصح تضحك. قال لك خطره واحد كوموندا بيتزا 4 saisons، نساو له الصيف. قال لك خطره واحد دخلت السينما بلا ticket، قالوا له كيش درت تاو؟ قال لهم دخلت بظهري حسبوني اني خارج. باي شكله صدق. لا صاير. bon السلام عليكم. قال لك خطره واحد قضباته درسو، إيه راه عند dentiste. قال لك قلع جدهم كاع خليه وحدهم. قال لك خطره واحد جزائري جا عنده واحد كيما نقولوا حنا قاوري كافر، فهمني. هيا هذاك الجزائري سقسى هذاك القاوري، قال له بغيت نسقسيك، قال له واه. وهذا تاعنا تاع الجزائري كان مسطول، قال له تكمي؟ قال له لا. قال له ساعة تسطل؟ قال له لا. قال له تشرب شراب؟ قال له لا. قال له تخون دير كاش عفسه كيما؟ قال له والو. قال له سما انت كافر باطل. دبانه حلت فيسبوك، دارت papillon photo de profil. اعطيني ازومي لي فوجي ولاد الحرام تا واحد ما انا عندي نص ساعة ملي قالوا لي روح تورني مع ناسك فيك ماش موجود، عطاوني واحد les blagues صافي انا نضحك. تدخلوا تشوفوا la YouTube la chaîne YouTube تاعنا. اعطيني عفسه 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 خضراء تحطها في mixeur تولي حمراء. لا لا، عفسه خضراء تحطها في mixeur دور تولي حمراء. ما عرفتش. ضفدع في mixeur. مراد شوف حاجة طويلة وصفرة. بنانا. خيط صفر. تعال نزيد لك حاجة كحلة وطويلة. خيط كحل. خيط اصفر. يوسف هذا تاع انستغرام. المهم اسمع يوسف، وش روحك ماكش واجد على هذه، كاع ماكش واجدين. قال لكم خطره pharmacien حكى blague، كاع قعدوا ساكتين، بعد قالوا له ضحكوا دروك ولا من الفطور. خطره الجنينة كانت تلعب في الغابة، هيا خرج لها سبع في الطريق. القنينه هربت دخلت الغار تاعها. قنينه هربت دخلت الغار تاعها جا سبع. قال لها خرجي نلعبوا خرجي نلعبوا. قالت لا لا تاكلني. قال لها لا كيف ناكلك هذه انا كبير. قال لها نطمع فيك تي صغيرة هكا. قلت لها لا تاكلني. قال لها خرجي نلعبوا. قلت لها صح راني خارجه. خرجت كلاها. بدلوا عليا هذا بدلوا ما نديرش معاه. فاسمعني مليح، البتيح راه غالي. قال لك خطره واحد زاد عوج مات دفنوه في virage. قال لك خطره استاذ قال التلميذ تتعرف باينة بلي تعرف عربية على حسب الطوليه الله يبارك. قال له السبيل كيقولها بالعربية، قال لها طريق صفقوا له. عاود سقساه قال له السلسبيل كيقولها، قال لها الطرطاريق. خطره واحد مرض من قلبه دار opération داروا له قلب تاع بلاستيك. يعشق في باسينه. خطره واحد كيما نقولوا حنايا مزير بخيل ما يمدش والو. هي بغى يبنتر ال chambre تاعه فيها 4 حيطان، ما يخمم جاب شوية بنتوره بنتر الحيط الاول، بعد الحيطان الاخرين كتب فيهم كيف كيف. قال لك خطره حكاية دخلوها الحبس، على دخلوها الحبس قتلت واحد بالضحك. قال لك خطره زنزله ضربت في واحد البلاصة، باطيمات كاع طاحوا، بقات غير واحد داره هكا ما صرا لها والو، لقاوه قاضب ب marteau يهرس في داره. قالوا له علاك تهرس في دارك؟ قال لهم مش ما يحصلوش فيا. قال لك خطره واحد عمر سيدي دبق. قال لك خطره واحد جا داخل القهوة تخلاتي. قال لك خطره واحد فرطاس كان يتمشى زلج زاد زلج. قال لك واحد النهار واحد ارهاب حبسوا وحدينا في barrage، وقال لها انت شا دير واحد؟ قال لها انا نقري français. قال لها كيفاش تقري français لغة كفار ومنا العفايس؟ قال لها انا لا نقري français normal عادي. اي قال لها عيط قال عنتر، اجا واحد عنتر قد نهاك ارهابي كبير بقى يتمشى كيما هكا راك فاهم. اي قال لها دي اغتصبه، اي رفده كيما هكا وبقى يتمشى به. اي هذاك السيد اللي قري français بقى يشوف فيه يقول لها اسمع عنتر ماشي كيما هكا جوغ لو كان تغتصبني عرس الرحمن يتهز ومنا وصص في بقى تغتصبني. قال عنتر خلينا مزعاقه ولا فايز، خلينا من المزاح. اي عاود كي جا رايح كيما هكا باش يغتصبه الامير تاع الارهابيين قال له عنتر هاك دي هذا كتلة. هي رفدهم في زوج، واحد باش يغتصبه واحد باش يكتله، بقى يتمشى كيما هكا. هذاك اللي قري français قال عنتر راك عاقل انا اللي تغتصبني عنتر. خطره واحد لقاوه يصيد، لقاو عنده زويجه داروا هاك، لقاو عنده بيجاما. قالوا له بيجاما علاه؟ قال له باش قنيني حسبني راني راقد. قال لك خطره واحد عينيه خارجين، سقساوه قالوا له تا عينيك على خارجين؟ قال لهم لا وجهي داخل. Bon قال لك خطره واحد كان يعيب على اخوه، قال له راسك كبير راسك كبير. قال لها راسك قدها. هي امه سمعتها قالت لها بن عمي انت قاعد تعيب على اخوك راسك كبير راسك كبير. قالت لها déjà روح شري لي. قال لها déjà وراه فيلي باش نشري بيه. قلت لها روح دي bonnet تاع خوك. قريب قضبتني. قال لك خطره واحد قال له الاستاذ تاعه قال له روح جيب لي بوك. قال لها انت روح جيب بوك، صاي شوتها مركتها. قال لها صح جاب بوه. هي الاستاذ قال بوه، قال له ودي انت ولدك parmi الاغبياء قال لي شنو في حياتي؟ قال له من كثرة اللي شوطها قال له قلت له جيب بوك ما بقاش قرية. قال له علاه؟ قال له كيفاك تقول لولديها؟ قال له غادي نعطيك exemple قدامك. قال له صح. جبد حبه بيض، قال له هذاك الولد قال له هذا البيض تاعش. يقعد يشوف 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 يشوف، قال له هذا البيض تاع بقري. بوه شاف الاستاذ قال لها انا والله ما قلت لها. هذا بويا تاع بصح. خاطر بويا شرا Android، ما كانش عنده Android، بقى هكا يطلع connexion ولا حفايس يطلع les applications، يبغى يطلع انستغرام. جا عندي باش يقول لي زعما شحال باقي لي les méga تاع connexion. قال لي هاك شوف لي شحال باقي لي les mégapixels. قال لك خطره واحدة ماشي متحجبه، نهار السبت تحجبت. علاه؟ Saturday. هذه تالي، هذه la finale. هذه la finale. المهم غادي نكملوا les blagues تاعنا توالا ونتكلوا على الله. تفضل انت تبدا. قال لك خطره واحد رقد ساعة ناض gourmette. قدم قدم عندي غار واجد لهادي. شوف فيا شوف شيح واو. لا قريب هذا توش نيشان. لا بزاف الشيح الشيح واو ها البتيح البتيخ. راني ربحتها على زوج الجهات. كيما راكم شفتوا رانا في la fin تاع la vidéo. ان شاء الله بربي تكونوا ضحكتوا. ان شاء الله بربي تكونوا ضحكتوا معنا. كانوا معاكم قاده وميلود والشاشره خوتهم كاع la clique. تحت في ال description غادي نديرو لكم les chaînes تاع les chaînes هذيك الصراحة هذيك نديرو لكم les chaînes تاع الشبيبة اللي عاونونا. الا عجبكم هذا style ها وعجبكم الفيديو اللي درناه اليوم ولا راكم demandو في ال deuxième ان شاء الله نديروها، ولكن البلاصة نتوما اختاروها، تقدروا تختاروا زعما كون باغيين نديروها في بلاصة واحدة اخرى ولا تشوفوا كيما تبغوا زعما. انا قلت لكم وصافي. شيح واو.